السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو تبعنا اليوم بيتكلم عن اللي هو علاج الشخير، ولكن قبل ما نبدأ في الموضوع أتمنى منكم عمل لايك وتعليق واشتراك في القناة ليصلكم كل جديد مع تفعيل الجرس إن شاء الله. علاج الشخير، طبعا الشخير هذا طبعا حاجة مزعجة لكثير من خصوصا للأزواج وخصوصا للنساء. عشان هيك أنا في عندي 5 طرق منزلية ومن البيت كيف تعالج الشخير وكيف تتأقلم مع الشخير وكيف تمنع الشخير. أول حاجة تغيير وضعية النوم. زي ما أنتم عارفين إنه وضعية النوم والنوم على الظهر هذا بيسبب مشاكل في الشخير وبيسبب مشاكل إنه سقف الحلق بيكون مسكر على الحلق وممكن على الأنف والبلعوم الأنفي وممكن يسبب شخير. عشان هيك زي ما انتم عارفين ان الرسول صلى الله عليه وسلم اوصانا بالنوم على الجنب اليمين. علشان هيك انا بنصح انه الناس اللي بتنام على ظهرها انها تنام على جنبها اليمين، وحتى الناس اللي بتقلب في الليل في هناك طريقة انه ممكن يربطوا حاجة زي كرة في ظهره، كرة يربطها حتى اذا اجى على ظهره لحاله اوتوماتيك انه يروح على جنبه اليمين او احد اجنابه جواء الجنب اليمين او الجنب اليسار. الطريقة الثانية هو التخلص من الوزن الزائد والسمنة. السمنة خصوصا لما يكون الرقبة والدهون في الرقبة والبطن، وهذا ممكن يعمل شخير. علشان هيك اتباع الدايت واتباع الرجيم انه يخس، لانه الوزن احيانا لما يكون فوق 80 او 85 او 90 كيلو ممكن يعمل مشاكل في سقف الحلق وممكن في الانف وممكن يعمل مشاكل مشاكل شخير ويتسبب بالشخير. عشان هيك انقاص الوزن ممكن يكون حل من حلول الشخير. 3 أخذ قسط كافي من الراحة وممارسة العادات الصحية للنوم. أحيانا الإنسان بيتعب، بيشتغل 15 ساعة في اليوم وبيشتغلوا وقت طويل جدا، ويجي في الليل عندنا فيناموا طبعا حيكون نوم عميق، والنوم العميق هذا والتعب والإرهاق الكامل بالنسبة الإرهاق الكامل بالنسبة للجسم ممكن يسبب شخير. علشان هيك الانسان انه ما يحاولش انه يتعب كثير ويشتغل كثير اكثر من 8 ساعات او 9 ساعات، لانه هذا حيسبب له تعب كامل وتعب كبير وممكن يسبب شخير. الحاجه الرابعه اللي هو التخلص من انسداد المرات الانفيه. طبعا هذا طبعا علاج عند الطبيب، اللي هو اذا عنده لحميات او سلالات انفيه او حساسيه انفيه او انحراف في الحاجز الانفي، هذا ممكن يسبب شخير، فالذهاب الى الطبيب اسرع وقت ممكن لحل هذه المشكله. 5 اللي هو تغيير الوساده والاغطيه وتنظيفها باستمرار. انتم عارفين الوساده والحسب ممكن تسبب حساسيه انفيه للانسان. عشان هيك والحساسيه الانفيه ممكن تسبب الشخير، فعشان هيك لازم دائما تغيرهم كل سنه هيك، ولازم دائما تنشرهم بالشمس حتى يكونوا نظاف وحتى ما يسببوا الرذاذ او الغبار تاع المخده او الوساده او اللحاف او الحرام، ممكن يسبب حساسيه انفيه وممكن يسبب شخير. الشغله السادسه هو الاكثار من شرب الماء. انتم عارفين لما يكون في مخاط نازل من الانف ممكن يكون لزج، وهذا اللزوجه في الحلق والزور والانف ممكن تعمل مشاكل في الممرات الانفيه والحلق، وممكن هذا طبعا لازم تشربوا ميه كثير حتى تقدر اللزوجه هذه تخف ويخف الشخير معها ان شاء الله. اتمنى ان شاء الله تكونوا هذا الفيديو حل من حلول الشخير ان شاء الله، وانكم تكونوا استفدتم منه ان شاء الله. اتمنى في نهايه الفيديو عمل لايك وتعليق واشتراك في القناه ليصلكم كل جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.